نعيدت فتون ولا الدخي حدث عالم يترف منسو حدث أبصبيتو زلوا فقري مجلس يو حدا أبو ولد زلوا أخبرتي زحبوس زينا ودقك زفردك كبزح خلو زلعلك وحدات يوم سلامتا عيرسعكن كورات خاتاتلتي نايفريتو كميل لكم دحندكم ببزلكم قوة سلام كتكونوا اناتمنكو مباركس نزي فيديو زي مجمريا لايك شير سبسكرايب بمقوار أتواوعني كولكم يفوتي مباركس نايلو معنتي بالتعمي دس زبل زينا اي حزولكم ماتي يزلكم مالتيو أبز حلفة قلت معلتي بالزعبة عالمينا بلياني أجندا خوينو كأني نيرو مالتيو نسو دمو عالميني بلياني اتي زحاتيتا حتو قبو ديو أيكونن نزبل ينيرو وسو تردئو سب دمو ازو حتوزي كحتى يولن أو دردرون ولدي خااتيو أيكيلن بزبل تقابابيلو هناس الرئيتون ويحاسون هزون نهاولو قاني نيريو نسو دمو تردئو يكرتا كم زحاتته فيديو أب جز فيسبوكم ألقيو مالتي خورات بيتسب سلازي لوم دمو وزي نايز حلفة أجنداتات كل نجر ريو حدا لبام حونا عبي سب اتي زحاوم زحقوس زينا نواكم كبلو ايه مالتيو زحقوس زينا وديقا زفردكا خبزح خلو زلعلكا وحدات يوم أبزي ننبرلا زلنا علم سب نسب كفردون نزودقا كرقصون زقلل جيزة إيزلو كمتي أبوتاتنا زودقا قرب مسار يبوزحو زبلوه عالمي حونا لومي كاب تراسب كساب عبيي كساب عبيت عدن كلو قالو يفردن يوردن أبزل أوان كاب لب الزفلفلة نايحونت إيدو تزرقحلو علو روبيل ودي سيمتي أديابو إتي بتكبر ززارب حقنيا حونا رويل وديقا سلزلخا كلو يفردكا يخون أنا جين أب جونخا أو جون سدراخان ألهو بمال زدن سبع تجوار فصيمو نعالمي زتجورلو ناي تسفى صوعيت إزي مسل شي نافتي نحقوس زينا قبلكم يا حواتي ناي ملو عامت جزا خراي كي تشجركا مسدرخا ختنبر ناي عامت كراي جزا خشفنالكا إيا ناي سرح عدل بدليتكا ناي سرح دليت انتهاليكا دموز نسخا بزوالكايو كخافلكا إيا نحلنان نسدرابيتن زحلو كاب السدراي كيرحق انتيلكا دمو أبتي زفوتخايو عدي أديابو خوينكا كتسرح جزخراي كشفنالكا إيا امباركس كورات بيتسبنا ازي زحقوس بسرات حيزلكم مزيناركو ازي مسل نيرو إنا اسكي ناب نشتتي حسب إني أنا أخب لكم سنة مكتالفنا لكم عادة فتون ولا الدخي حدث عالم يترف منسو حدث أبصبيتو زلوا فقري مجلس يو حدا أبو ولد زلوا أخبرتي إنا كورات بيتسبي مجمريا نجر كبلا زدر لي مالتيو أوزي ناي عالمينا بلياني
ከምቲ ኣብ ዝሓለፈ እውን ሓሳበይ ሂበ ነይረ እየ ማለት እዩ። ስለዚ መጀመርያ ነገር ወለድኽን ኣኽብራ፣ ክፍተት በዓልትኹም ኣይትፍጠራ እና ሮቤል ሓውና ደሞ እግዚአብሔር ኣምላኽ ዕድመን ጥዕናን ይሃብካ፣ እንጀራኻ ይስፋሕ እየ ክብለካ ዝኽእል ማለት እዩ። ኣብቲ ተስፋ ዝቆረፅሉ ሰዓት ተስፋ ስለ ዝኾንካዮም እግዚአብሔር ኣምላኽ ከምቲ ልሙድ ነዊሕ ዕድመን ጥዕናን ይሃብካ ክብለካ ይፈቱ ማለት እዩ። ክቡራት ቤተሰበይ እቲ ዝነበረኒ ትሕዝቶ እዚ ይመስል ነይሩ። ብዝቕፅል ብካሊእ ትሕዝቶ እስካብ ንራኸብ ስሰናዩ ንዓኹም እናበልኩ ከምቲ ልሙድ እዚ ቪድዮ እንተፈቲኹምዎ ላይክ፣ ሸር፣ ሳብስክራይብ ብምግባር ምትዋዕኹም ኣይፈለየን ክብለኩም ይፈቲ። ሃናፂ ዘበለ ርእይቶ እንተሃልየኩም ደሞ ኣብ ቦታ ኮመንት ኣቐምጡለይ። ሰብየ ከም ሰብ መጠን ክጋገ ይኽእል እዮ እሞ ናታትኩም ርእይቶታት ደሞ ስለ ዘድልየኒ ርእይቶኹም ኣይፈለየን ክብለኩም ይፈቲ። ሰናይ ቅንያት